يعني هي ما في عليها خطورة أبداً؟ أوه. أوه. هالخبر فرحني، ما بتتخيلي قديش ريحتيني بهذا الخبر دكتورة. شكراً. ولحضرتك، مع السلامة. والله برافو عليك، ما توقعت اطلع من السجن. يلا الحمد لله على السلامة. شكراً لك. شو وينه فيصل لهلا؟ بسيطة أنا بحاكيه. إيه، وصل سلامي للمعلم هارون. تعال هون. قيم ايدك ولك، مالي فاضي لك، عندي شغل مهم. وقف، بده اياك المعلم هارون. لك شو انتم ما بتفهموا بالحكي ولك؟ انتم جدبان شي؟ ها؟ محمود، استنى. محمود، شو وينك لهلا؟ لا تواخذني بس عجقة كثير. خلص اتركني من هالحكي، رفيف وينها؟ رفيف، احكي وينها؟ لك عم بسألك ليش ما عم تجاوبني؟ احكي وين رفيف؟ شو صار لها؟ جاوبني، وين رفيف ولك؟ احكي لشوف، شو ما عم تسمعني؟ جاوبني ولك وينها؟ خلصني قول. رح اقول لك، هدول ضحكانين عليها، الخانم حامل. انت شو عم تقول لك ها؟ انت كيف بتحكي عنها هيك يا واطي؟ والله لموتك بايدي، اصحك تحكي عن شرفها يا حقير، والا هلا بموتك، عم تفهم؟ تعال حقير واطي، والله لموتك يا كلب، رح احرق الدنيا كلها فيك. لك اتركوني، اتركوني، اتركني، ما عم تفهم؟ ابو بلا لعي، بعده، اتركني، بعد، حقير. اطلع اطلع بالسيارة. لك اتركوني، لك بعد عني. ولك صباح الخير. انت منيحة بنتي؟ ايه منيحة. في شي امي؟ لا ولا شي، قلت بيجي وبطمن عليكي. من بعد اذنك انا بدي اروح. لوين؟ على الشغل. طيب، الله يوفقك بنتي. معقولة عن جد اللي عم تحكيه؟ ايه، امبارح اصواتهم وصلت على الغرفة تبعنا وصاروا يكسروا اللوحات ويتضاربوا بالغراض كمان، وبسببهم ما نمت. مين هدول؟ بالمسلسل يعني؟ والله ما أنا عرفانة الطيخ من البطيخ. اختي أسيل، امبارح المسا عمران بيك وديما خانم خربوا الدنيا. والله تخانقوا خناقة كبيرة كتير. خسارة، وديما خانم حامل هلا، مع انه بحياتهم ما كانوا يتخانقوا. بالله أبصر ديما شو عاملة لحتى عمران عصب عليها. غصون هاتي شوية بزر. ايه وصحيح عمران امبارح حمل حاله وراح وما نام بالبيت. وانت كيف عرفتي؟ سيارته مو هون، مو ناقص غير يتطلقوا. شو يا؟ انتو ما عندكم شغل غير تحكوا على العالم؟ إن الرقم المطلوب لا يجيب، الرجاء إرسال رسالة صوتية بعد سماع الصافرة. ديما اسمعيني، وضعنا مو عجبني منو. بعرف اني جرحتك وبعتذر على كل كلمة قلت لك اياها. لما تصلك رسالتي اتصلي فيني لو سمحتي. نعم كمال بيك. تحياتي عمران بيك. نحن قدرنا نوصل لمكالمات نادر بيك. وشو قدرتوا تعرفوا؟ قدرنا نعرف من تليفونه ومن تليفون الاوتيل اللي نازل فيه انه في اتصالين لمركز طبي لعلاج السرطان. مركز طبي؟ نعم، وانا حكيت مع هالمركز كمان. اليوم هو عنده موعد مع الدكتور على الساعة 11:30. يعني بعد نص ساعة؟ ايه نعم يا بيك، انا راح ابعث حدا من الشباب لهنيك فورا. ما في لزوم، انا رايح. نادر، انت شو صاير لك؟ فهمني. معلم هارون، بعرف انك جبت لي محامي وقدر يطالعني من السجن فورا، وشكرا لك، بس انا قلت لهدول الكلاب يتركوني امشي لانه عندي شغله مهمة كثير، فهمتني؟ لك انت شو عم تحكي؟ شو في شيء اهم من شغلنا؟ قل لي محمود، يلا عود لشوف. اسمع، انا عندي شغله مهمة كثير وما عندي وقت للجدال معك، هي المسالة فيها حياة او موت، عم تفهم؟ وما عندي ولا حتى دقيقة واحدة ضيعها هون. محمود عم اقول لك عود. اسمع، الدم بس يفور بضل بالعروق بينفجر، ما هيك؟ وإذا أنا ضليت رح أنفجر، فهمتني؟ ليك أنا رح أطلع من عندك، بس بوعدك إني رح أرجع. وإذا رح تعملوا لي مشاكل ورجالك وقفوا بوشي وخلوني أعصب أكثر، مين اللي رح يطلع منا عايش ومين اللي رح يموت ما بعرف. أنا رح أطلع من هون ولو على جثتي، وهذا اللي عندي. بعدوا من وشي. لأني عم موت. شو؟ عمران أنا مريض كتير، يمكن أعيش لكم شهر، يمكن أقل من هيك. حابب قبل ما أموت ولو لمرة واحدة إني أشوفهم وأقعد أحكي معهم. أنا حكيت مع يعقوب وقلت له هالشي، ولا زياد بيك قلت له، بس هن ما خلوني أشوفهم بنوب. اللي عم تقوله كذب. وليش لحتى كذب عليك عمران؟ مو مصدقك أبداً. قصة الحادثة كانت فكرة زياد بيك ويعقوب اللي دبر كل شيء. انت شو عم تقول نادر؟ عم اقول لك شو صار وقتها. انت احسن شيء تسأل ابوك واخوك يعقوب. تمام، عم اكتبه هارون. بتشكرك، ممنونك. اوه اهلا وسهلا بابا، تفضل اقعد هون، تفضل ارتاح. بصراحة أنا بالبيت مو مرتاح بنوب، وهون ما عم ارتاح كمان. خير إن شاء الله بابا. يعقوب، إذا قصة نادر ما حليتوها رح يضل بالي مشغول وما رح ارتاح أبداً. خلص بابا، صار فيك ترتاح من هلأ وطالع. هذا العنوان وهلأ صار بين إيديك. هيك ارتحت. برافو. ليش معصب مني؟ يلي انت طلبته مني ساويته. أنا رح طق فيصل، الله يوفقك ساعدني. طيب تعال ارتاح، عود. أنا طلعت واحد خروق. لا تقول هيك محمود، أنت زلمة قبضاي وجدع. بدي ربي اللي عمل هالعملة. وكيف رح تعرفه؟ مو صعبة، رح أسأل رفيف وغصبا عنا رح تقول مين. فهمت كيف؟ إن شاء الله ترضى تقول. وصل هي لرفيف. أهلا وسهلا يا روحي. مرحبا أمي. مرحبا. بابا بالبيت؟ مو هون، راح على الشركة. شو بك كأنك مزعوج؟ أنا منيح أمي، بس أنا ماني متعودة أشوفك بهي الحالة ابني. خلصنا أمي، رفيف فيها تطلع من البيت. شكرا يا روحي، أنا كنت هلأ بدي أسألك شو صار معك. الصبح اتصلوا من المستشفى وقالوا رح يخرجوها لرفيف اليوم، تروح معي لحتى نجيبها؟ مراد بيوصلك لهنيك، أنا عندي شغل. تمام، الله يوفقك. هيك بيكون أحسن يا روحي، نحن منجيبها، لا تاكل هم، أنت دير بالك على شغلك يا عمري. نحن مثل بعض عم نعيش نفس الخوف إنه نخسر الطفل. كلياتنا رجع لنا الأمل بهالحياة بوجوده. بنتي، نحن رح نعمل هيك كرمال صحتك، وخاصة انت لازم ترتاحي لفترة منيحة بالتخت، وإلا رح يسألوا عنك ويقولوا ليش متسطحة كل هالوقت، وراح يعرفوا إنه انت حامل. طيب اتركي العيلة، شو بدك تقولي لنزلي؟ إيه بس أنا ما رح أقدر أشوف نزلي وقتها يا خانم. معقول حبيبتي؟ رح تجي مرة أو مرتين بالأسبوع على الأقل. بنتي هونيك بتروقي وما حدا بيزعجك. ديما خانم بتوافق أعيش ببيت أبوها؟ معقول ما توافق؟ مو هو بيت أبوها، ومن دون إذنها نحن ما فينا ناخد هيك قرار. وعمران بيك موافق على قراركم؟ طبعاً، أصلاً نحن أخذنا هالقرار مع بعض، هالموضوع بخصهم بنتي. شو نمشي؟ ايه بنمشي. ماشي، ما نسيتي ولا غرض هون ما هيك؟ لا ما نسيت شي. مراد تعا ابني احمل هالشنتاية ونزلها على السيارة. يلا تفضلي بنتي. ابني انت منيحة؟ منيحة عمران بيك. امي انتو روحوا، انا بوصلها لرفيف. تمام، يلا بخاطرك بنتي. الو. الو محمود، شو عطيتها الرسالة؟ شو قالت لك؟ لا ما قدرت، كان عندها ضيوف. كان عندها ضيوف؟ ومين كان عندها؟ كان عندها عمران، وشكلهم مو رايحين على البيت. لكن لوين؟ ما بعرف، بس أنا عم لاحقهم. طيب ليك اوعك يضيعوا منك، لا تتركهم، عم تفهم؟ ماشي. إن الرقم المطلوب لا يجيب. يرجى ترك رسالة صوتية بعد سماع الصافرة. Please leave your message after the tone. ديما كيفك؟ نعمة خانم اتصلت فيه، رح يجيبوا رفيف لهون وقالت لي عندك خبر بهالشي. تليفونك مقفول وانشغل بالي عليكي، بس تصلك رسالتي خبريني. مرحبا أمينة، كيفك؟ أهلين. بقدم لك ست رفيف. أهلين، شرفتوا، فرصة سعيدة، تفضلوا. فوتي. شكرا. عنك يا بيك. شكرا لك. خلوني ضيفكن شي، شو بتشربوا؟ ولا بعملكن أكل إذا جوعانين؟ أنا ماني جوعانة أبداً، شكراً كثير. ولا أنا، يسلموا. تمام، رح أقعد بالمطبخ وخلص شغلي، إذا بدكن شي نادولي. تمام. تعي رفيف فوتي. المنظر هون بياخد العقل. بذكرني بأول يوم قدرت شوف فيه البحر. عمران بيك، أنت بتعرف من وين بتجي مية البحر؟ لا والله. على فكرة أمي هي اللي حكت لي كيف. أنا وقتها كنت صغيرة كتير وعمري شي 5 سنين ونظلي لسه مو خلقانة. بابا كان قاسي كتير وظالم، وأمي كانت كل يوم تبكي منه لأنه كان يضربها ويعذبها. مرة وقفت بوشه وبألف زور قدرت خلصها منه. كانت رح تموت بين إيديه. شوه لها وشها وجسمها كتير. مسكتني من إيدي وطلعنا برات البيت. بلشنا نمشي بسرعة ونمشي ونمشي، لفينا كل الضيعة ومشينا بكل الشوارع، رحنا على محلات ما بنعرفها. بعدين صارت تركض بسرعة، أنا ما قدرت أركض معها، وقفت بمكاني. بعدين اجت وقالت لي يلا امشي. كانت بس بدها تهرب وتترك الهم والزعل وراها وتروح. وبعدين نحن وماشيين شفنا مساحة زرقاء. جمدت بأرضي أول ما شفتها. كانت أول مرة بشوف البحر. أمي شدتني من إيدي وبعدين قعدنا أنا وياها على شط البحر. أول ما قعدنا بكيت، كل اللي كانت حاصرته طلعته من قلبها. كانت كتير مجروحة وعيونها من البكي انتفخوا واحمروا. بعدين أنا قربت من البحر وتأملته وشردت فيه. قلت لها من وين بتجي مية البحر؟ سكتت شوي وبعدين قالت لي إنها بتجي من دموع النسوان. هالبحر اللي شايفتيه تعبى من دموعهم يا بنتي. مين بيعرف؟ يمكن يكون أمي معها حق، يمكن البحر بيجبر الست إنه تبكي لتخلص من وجعها. مو صح حكيها؟ بس أنت ما رح تبكي، ما هيك؟ لا أنا ما رح أبكي، لا تخاف. الدكتورة قالت لي هالشي طبيعي وإنه البكي عم يجي من الهرمونات اللي عندي. يعني إذا أنا بكيت عادي، مو مشكلة، البيبي ما رح يحس بشي بنوم. أنا مع فكرة إنك رح ترتاحي هون رفيف، والبيت مأمن كتير، وخلال فترة قصيرة رح تتعودي، وبعدين أنا رح أجي زورك وأطمن عليكي. يعني نحن كلنا رح نجي ونزورك كل فترة، وإذا احتجتي لأي شي خبريني فوراً، وشو ما كان الوقت يكون. ماشي؟ تمام، بخبرك. okay، بشوفك. الله معك. أمينة أنا بدي أمشي. الله معك عمران بك، مع السلامة. مرحبا محمود. شو صار؟ وين رفيف؟ عم بتصل فيك، ليش تليفونك مسكر؟ لأن خالص شحنه. أخذوا رفيف على بيت أبوها لديما. مين أخذها؟ هداك الوسخ. عمران؟ إيه هو. أخذ البنت وتركها هنيك، وحمل حاله وراح. لك أنا من وين بده يجيني الصبر؟ شو هذا بده يجنني على الأخير؟ شو مشكلته مع رفيف؟ فهمني. إن الرقم المطلوب لا يجيب. نعم ابني. أمي ديما عندك شي؟ لا والله ابني لسه ما اجت على البيت. بس تصل خليها تتصل فيني أمي. كل الوقت عم بحكي معها خارج التغطية، بالمكتب قالوا لي مو هون. يمكن راحت تشوف أبوها ابني. طيب ماشي أمي، يلا بشوفك. ايه ماشي، الله معك، روحي بشوفك. شو ما بيعرف وين راحت مرته؟ من الصبح مسكرة تليفونها زياد بيك. بسيطة، إن شاء الله هلأ بترجع، لا تخاف عليها. يسلموا ايديكي، الاكل طعمته بتاخذ العقل. صحة وعوافي، لانه بعد اكل المشفى شو ما اكلتي رح تلاقيه طيب. لا عن جد بتاخذ العقل طعمته. يلا انا رح اقيم الصحون. احطهم بالجلايه امينه؟ استني يسلموا انا بحطهم، انت ما بيصير تشتغلي من اول يوم. بعدين ليكي هلا منظر البحر من الجنين بياخذ العقل، اذا بدك اطلعي. اي والله فكره، المشي رح يريحني كثير بعد العشاء. حطي شي جاكيت على كتافك، بارد الجو. ايه اكيد. مساء الخير. بيقولوا إنه الواحد لازم يصرح بحبه للشخص، أنتو شو رأيكم؟ لازم يحكي ولا يخبي هالشي؟ ولا شو المفروض يعمل؟ يلي عنده تجربة بهالشي وحابب يعطينا نصيحته يتصل فينا فوراً. رقمنا 0800. في معنا اتصال، تفضل مين معي؟ مرحبا، أنا سلمى، حابة أعطيكم نصيحتي بهالشي. تفضلي نحن عم نسمعك. من سنة توفى رفيقي وأنا ما كنت معترفت له بحبي، طلع مريض بالسرطان. الله يرحمه يا أنسة، بالحقيقة هالخبر مزعج كثير، العمر إليك يا رب. تسلم، شكرا إلك. برأيي الواحد لازم يعترف بحبه، كمان يدافع عنه لو شو ما كان، وإلا رح نعيش كل حياتنا ونحن ندمانين. ايه قل لي كمال. عمران بيك افرجوا عن محمود، في حدا دفع له الكفاله. انت شو عم تقول؟ امتى طلع من السجن؟ اليوم الظهر. عمران بيك عم تسمعني؟ الو الو. رفيف. مساء الخير. مساء النور كرم بيك، أهلا وسهلا. الحمد لله على سلامتك. كيف؟ ما فهمت. اللي بعرفه إنك سافرتي على الضيعة. إيه رحت، بس ما طولت، رجعت فورا. جيت لحتى أشوف عمو مسعود وأمشي، وكمان إذا بقدر أشوف رفيف. بدي طمن أختها عليها، ممكن؟ إذا بدك تفضل فوت، بس رفيف خانم بالحديقة. معناها رح انزل على الحديقة بالأول. ماشي. مين هالوسخ كمان؟ ليكون عن جد اختك كتير لذيذة، بس عطول عقلها عندك. بحاول اني اشغلها واحكي معها شوي، بس ما بتنساكي بنوب، بتلف وبتدور وبترجع لسيرتك. انتو كتير متعلقين ببعض مو هيك؟ يا روحي نظلي حبيبة قلبي وعمري، ورح موت لحتى اشوفها واحضنها بين ايدي. رفيف، انا ما عم احكي لك لحتى تزعلي، بالعكس لحتى تفرحي. نظلي بامان عنا، لا تاكلي هم. مو هي المشكلة، أنا مأمنة عليها، بس الله يوفقك لا تواخذني كرم بيك، أعصابي تعبانة كتير بآخر فترة وما بعرف من شو. بترجاكي لا تبكي، ما بحب شوف دموعك. هاي العيون ما عاد بدي اشوف فيها الحزن أبداً. بترجاكي افتحي لي قلبك واحكي لي كل شيء. أنا جاهز أعمل أي شيء بالدنيا كرمالك. رفيف. محمود؟ شو هاد هو؟ ها؟ رفيف، هذا أبوه لابن الحرام اللي ببطنك؟ ها؟ رفيف، شو عم يقول هاد؟ خليك بعيد عنا، ارجع لورا، ارجع. رفيف ليش ساكتة؟ احكي، هاد أبوه للولد يلي ببطنك؟ محمود، لا تقرب. مو هو. عم تكذب مو هيك؟ ها؟ عم تكذب لحتى تغطي على اللي عمله هالواطي؟ قلت لك محمود مو هو. إذا عن جد مو هو، مين اللي سوى هيك لكان؟ مين اللي قرب على حبيبتي؟ هذا الخلاف منحله بيناتنا، خليهم يروحوا هلا. لا تضحك علي مرة ثانية عمران بيك، ما رح أعمل إلا اللي بدي إياه، فهمت؟ طيب اهدى. تمام. إذا ما نزلت هالسلاح ما رح خبرك بالحقيقة أبداً. مثل ما بدك، لكن رح أقتلك وما بدي أعرف الحقيقة. محمود رفيف، بعدي عنه. رفيف، ما دخلهم هن. رفيف خلص، الله يوفقك، لا تكذبي علي مثلهم كمان. هي هي الحقيقة، صدقني مثل ما عم قلك، صدقني. هن بس عم بيساعدوني، ما في شي غيره. لكن احكي لي بسرعة، مين هالكلب اللي عملها؟ حدا من الضيعة؟ مين هو؟ قولي لي لحتى روح واقتله بأرضه. لك أنا ما بيكون اسمي محمود إذا ما انتقمت منه وقتلت لك إياه. ما دام نهالك حياتك من أولها، أنا رح أنهي له حياته، بس قولي لي مين هو؟ اتصلت بالشرطة وهلأ جايين. ارجع لورا، يلا ارجع. شو عم يعني؟ تعالي لهون رفيف، ارجع ارجعوا لك. تعال لجنبه عمران بيك. تمام، اهدى شوي. تحرك، يلا تحرك. تمام. ارجع لورا. لا تأذيها وتأذي حالك. لورا. اوعكم حدا يتحرك، خليكم بمكانكم. شوي ولا تتهور يا مجنون. رفيف، رفيف، لا حدا يقرب. رفيف، شو صار لك؟ رفيف، خليك بمكانك. رفيف، رفيف. رفيف، مرحبا فيصل. أهلين محمود، طمني شو صار معك؟ قدرت تعرف البنت من مين حامل؟ لك يا ابني هلا مو وقت الاخذ والعطا، هن طلبوا الشرطة وهربت. شو؟ عن جد عم تحكي؟ ليش شو صار؟ تركني من هالحكي الله يوفقك، انت جهز لي اغراضي فورا وجيبهم على العنوان اللي رح ابعث لك اياه، لا تتاخر، لازم هالكم يوم ابعد عن الوش وما اظهر ابدا، الشرطة عم تلاحقني. احمل حالك وتعال تخبى هون عندي، البيت بيتك يا زلمة. لك شبك بيتك اول مكان رح يدوروا علي فيه، هلا اتركني من هالحكي واسمعني، انا معي مبلغ كتير منيح بالشنتاية السوداء تبعي، جيبهم معك وانت جاي. ماشي محمود، بس ما عرفت رفيف من مين حامل؟ الظاهر واحد واطي قليل شرف من ضيعتنا، أنا لسه ما عرفت مين هو، بس أول ما أعرف مين صدقني ما رح تمر ساعة بدون ما أكون قاتله. يلا بخاطرك. صرتي أحسن؟ ايه تحسنت الحمد لله. رح أجيب لك كاسة مي وارجع. عم بيجعك شي؟ لا بنوب. بعد إذنكم بدي غسل وارجع.